السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا، يرزقكم يرزقنا، قولوا آمين. رجعت لكم اليوم بشغلة طيبة كتير بدها تعجبكم. هي على طراز أو مالك، الله يديم صحته ونعمه علينا وعليكم، قولوا آمين. فطلعت على الجنينة اليوم الصبح وشفت الله عز وجل شو رزقنا اليوم، فخطر ببالي إنه نساوي صحن كسر صفرة عالمي. هي هون البندورات شايفينهم، جاي الشمس بوشنا، وهي الخيارة مخبية حالها ما بدها لأنه نقطفها. هلا نساوي منهم هدول هيك بندورات وين مخبيين حالهم، شايفين؟ هلا كلهم هدول بدنا ناخذهم، وهي ريحان بأنواعه، هلا نقطفهم. وهي كمان بندورة صفراء، وهي الفليفلة كمان إذا مبينة معكم، شايفينها؟ وهي كمان الباذنجانات كمان مخبين حالهم مشان ما نقطفهم. وين الثانية؟ هلا شفتها ليك هي واحدة هون كمان، وهي الزعترات كمان هلا كمان بناخذهم بالصحن نفسه. وهي القاقونة عم نستناها يعني تستوي منيح، الله يديم نعمه. شفنا هي الريحان، شايفين؟ هي زعتر بلدي صغير، هي اكليل الجبل، هي ميرمية، وهي زعتر بري، وشو كمان؟ وهي نعناع، شايفين؟ وهي بصل اخضر، وهي بقدونس، شايفين شلون؟ شو كمان في كمان؟ هدول هن خلصوا. وهي خيارة لقيناها كمان برا، فقلت لحالي لاجمعهم مع بعض بصحن مع البندورات اللي قطفناهم كمان اليوم، الصغير والاحمر والاصفر، ونساوي ديزاين هيك حلو بصحن تقديم. هي عندنا جبنه بيضة فيها حبه بركه، هي عندنا بيض سلقناه واشتريت وحده منهم مشان ارجيكم اياها. هي قطعه البيض، هي قطعه الجبنه، هي زيتون والله اطيب منه اسود، وهي حب رمان. هلا نجمعهم مع بعضهم كلهم وبرجيكم شو نساوي. شنو نبدا اول شيء؟ هلا بنقطع البندوره لاربع اقسام، فهمت شلون؟ وناخذ تنتين منهم نحطهم بالصحن، وبنحط اخواتهم الحمر قدامهم، ناخذ تنتين حلوين نحطهم قدامهم، نحط قدامهم البندورة الصغيرة، نقشر الخيارة بالمقشرة العالمية، ونقيم القشر. هلا بنقطعه على المايل، ناخذ كم وحدة منهم وبنحطهم بشكل حلو على الصحن، بناكل كم وحدة نحن لحالنا. هلا بناخذ البيضة، شايفين قطعة البيض؟ هي ما أحلاها، منه من هاد ومنه من هاي. ناخذ هي بنحطها هون بعد ما سلقناها، بعدين قشرناها، وشايفين ما أحلاها قطعتها. هلا هي بناخذها بنحطها ما أحلاها هون، شايفين؟ وهلا آخر شي جبنة نقسمها. عندي هي قطعة الجبنة حلوة، هي شايفين شلون مقطعة ما أحلاها؟ هي وحدة، وهي تنتين، وهي ثلاثة، هكذا قد ما بدكم حوالين الخيارات. وهلا بتحطوا كم زيتونة كمان بالصحن قدام البندورات، سويناها مثل الزهرة، وشوية رمان بالصحن، ورق نعنع كذا كمان إذا بدكم على الجبنة. هاي زعتر كمان إذا بدكم بنحط كمان بزاوية من الزوايا، إذا بدكم العرق كله كمان بصير. هذا الزعتر الثاني البلدي حطوه قدام أخوه، وهي البقدونس إذا بدكم. وهلا بتجيبوا دبس رمان على كنار الصحن، نقطتين ثلاثة بس، وهي تنتين، شوية زيت على الزيتونات وعلى بندورة قدام دبس الرمان، خلصت. هاي صحن كسر الصفرة العالمي، بيض، خيار، بندورة، زيتون، رمان، جبنة، نعناع، زعتر، بقدونس، بدكم ريحان كمان. هاي ريحان عندي انا كمان قطعته مشان ما يزعل هلا يقول ليش ما استخدمته. ان شاء الله تعجبكم، ادعوا لي ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.